السلام عليكم متابعين الكرام، ومرحبا بكم في الحلقة 17 من قصة زهر الخايبة. نتمنى تتبعوا الحلقة من الاول حتى الاخر، ولا عجبتكم ما تنسونيش من الضغط على زر الاشتراك واعجاب، وتخليوا لي انتقاداتكم وارائكم في التعاليق. يا الصباح الصباح ونهار جديد على دكاله، والحصادات والزروعات غير مشتة في هاد الارض السعيدة. القصر حتى هو طلعت عليه الشمس، والشهيوات بداو يتحطوا في الطبلة ديال سيد الحاج، المسمن والبغرير وغريبة والفقاص وبراداتاي والقهوة والعواصر ديال الليمون. فايق الحاج على نبوري جالس وواقفه عليه كلثوم دايرة يدها على جنابها تشربوا في الدواء، لقاتو هادي شهر ما شاربوش ناسيه. ودابا يا الحاج كون مرتي يا قلت لك شرب دواك فاش نكون غايبة، وها هو شربته ولد الحرام حار، راه ماشي فحال الدواء ديال الكحبه بنين وزين وحلو. علاش ما يديروش هذاك الحلو المرضيانه وهذا الحار المرض بالكحبه؟ والحاج هو شرب الماء، الحاج كان غيشرب الماء وهو يقشع حفيدو جاي يتبرد عليه ويتمختر في المشية، حيد الجغمه من فمو تبعو بعينو تجلس. يا ودي يا القراية. هو عمر اصلا كينوض خاسر من نعاس. ومالك عاوتاني يا الحاج اش واقع؟ كلثوم غير تخرج في عينيها. وخاسر فلوسي. نزل راسو يكمل شرب الماء وعمر يشوف فيه طلع عليه الزعف، حول عينو لمو اللي سايرة تغمز فيه. عاد خرجت لاله حليمة مولات الدار، السوالف كي دايرين والكسوة كي دايرة والمكياج والزين ومع la taille كلشي عندها 5 5. جاية وكتبسم، طلقت صويتها الحنين والثقيل. صباح الخير. كلثوم والحاج طلعوا فيها راسهم وردوا عليها وتبسموا ليها. اما عمر طلع غير راسو جنب مع الشربه ديال القهوة، اتفكست عينو عليها وتبعها كيشوف فيها حتى جلست قدامه وهي ترفع فيه الشوف وتعود تنزلو، تخاف ولا يولي يعرفها. ما بقيتيش دابا كتحشمي يا لاله زهره ولا شنو؟ فين هو النقاب؟ حليمة هزت فيها غير عينيها وتحيت استهدفها بالعلالي. وتسوقك انا اللي قلت لها يا وليدي حيديه، ما كاين لاش تبقى دايراه. عمر طلع غا عينو فمو ما جاوبهاش، mais هادشي ما دخلش ليه الدماغ. اما الحاج غامنيش عليه، غادي يهضر ينقز عليه وتقول حالفها فيه. ايوا امتى غيجي هاد راجلها باش يديها من هنا؟ حليمة ولات غير الفرخه وتدور غير راسها والسيد باغي يجري عليها. اويلي يا عمر حشومه، واش الدار ديالك ولا ساير تصرف علينا وتقلت عليك؟ راه انت اللي متقل علينا الا ما في خباركش. اشوفه اما باقيش جبد الدريه ولا تحاديها. ودابا من الاخر ما تقولش ليا جايبها عاوتاني باش تزوجني بيها. حليمة وكلثوم اطرطقوا عينيهم في عمر وكيتفرجوا. هاي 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 وانت تحلم وليدي، غير سهلة لك تزوجها، هادي يستاهلها سيد الرجالة اللي يعرف ليها وبزاف عليك حتى توصل ليها عاد تزوجها. غير لا كان في راسك هاد ال plan غير نساه ورجعها منين جات. دار شاف فيها وناض في حالو قالب وجهو، خلى الحاج غيفيض وكلثوم مخرجه عينيها وحليمه نزلت راسها وشداها البكيه حتى فرحت بزينها وقال ليها هاد الهضرة. اويلي تاني ما بغاهاش، هذا دايرين ليه شي حاجة اما فيهاش على مرتو. يا والله لا خليتها في الحمار بوه، انجيب ليها سيد سيدو ويديها ونخليه يسعاها وبشلاغمي باش يحلفوا الرجالة حتى نوريه على هاد الصرا اللي هو فيها. كلثوم شدات على فمها وتشوف في الحاج وحليمه جالسة حداها مهبطه راسها ومزيره على يديها والبكيه غتخرج ليها زهرها هذا ما تعطيهش لعدوك. ها راجلها رافضها وهي ما باغاش واحد اخر، باغاه هو. وهو خرج ركب في طوموبيلته وزاد مع الطريق لخدمته. في المكتب الفلاحي لتحت في المختبر مجموعين تما المهندسين و les stagiaires لابسين طابلياتهم بيضين كيتمشاو وكيخدموا على الارض اشنو صالح يتزرع فيها واشنو ما صالحش ولا قاده تولد ولا والو. كانت تما واحد stagiaire beau gosse يلاه جديدة شي شهر هكاك كتصايب التفاعلات الكيميائية تدوي مع صاحبتها. والله يا الحبيبة يا نسرين حتى المرة اللي فاتت درت خطا قدو قداش وشافوا ال chef d'équipe وما قال لي والو. ياك ما كيعجبك مسيو يعقوبي يا سلوى؟ والصراحة راه انا اللي عجبته، كندير الخطا حتى نعيا وما كيهضرش معايا. وديك المرة سمير دار غير خطا صغير وبقى كيهضر معاه قاصح. ايوا ما نعرف اختي، يمكن حيت stagiaire. Non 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 non، هانتي غتشوف بعينك، انا غادي نوقف التفاعل دابا وتشوفي على عينك. في القصر ديال سيد الشيخ جالسة لاله كلثوم مع حليمة في الصاله ويهضروا. لا والله الا الدري تسطى. ايوا حليمة تنهدت، تقولي هزه جمل وعينيها في الارض. هاد النوع اهم حاجة عندها هي راجلها، كيكونوا مبرمجينها على هذاك الاساس. واش غندير دابا يا امي؟ انا غادي نفكر ليه دابا. غير نوضي، راه يوسف مول السيبير علين يجي يدخل لك هذاك الخضر ما نعرفاش سماه الله، ويوريك كيف تشعلي ال connexion ويدخل لك الاغاني. حليمة عاد فرحت، بصح واخا كنت ناوية نعاود نصاوب الحلوة للسي عمر. لا نساي الطياب دابا، سيري تشوفي يوسف اللي يدخل لك الاغاني، راه عيطت عليه. اييه كنعرفو. في المختبر ديال الفلاحة عمر لابس طابليه وقدامه هذيك البنت البوغوصه تدوي ليه وتجبد في عينيها، وعمر بنبره كينهض فيها وكيشوف التفاعل ما كاملش. وفين كان عقلك؟ هي تصدمت وهو محمر فيها عينه. وهذا الشيء راه خاصو التركيز. لالا ما غنبقاوش نضيعو حنا في l'échantillon، دوزناها لك مرة الاولى حيت stagiaire، شكون علمك نتيا بعدا؟ الدريه ولات كلها حمراء، نزلت راسها ما تقدرش تجاوب. في الاخير هي راه غير stagiaire. وشكون اللي مكلف بهذا الشيء؟ انوار، ولكن اليوم راه ما جاش، داير شهادة طبية. فاش يجي اقول ليه هادي خاصو يعاود ليها ال formation، راه باقا ماشي ديال ال pratique. دارو خلاها تما، وراه هذا راه عمر ما يقد عليه غير اللي خلقو. الحاصول الحاج راه عنده الحق، اطبع حفيدو ماشي غير صعيب وزايد قراضات. مشى طلع للبيرو ديالو يكمل خدمته ومن بعد منها يمشي للدار يتغدى تما. يا وجا الظهر بشميشتو الحارة، وعلى برا القصر في دوك الجرادي مفرشه جليسه، جالسة حليمة وجالس حداها الدري يكون في ديك 18 عام، شاد ليها التليفون ويشوف فيه. وتي هي حليمة؟ واه هي انا. واش بنت السبيطي؟ وصافا يوسف، ودابا دخل ليا الخضرة والزرقاء كيف قالت ليا امي، والاغاني راه ترى بغيت العيطه والستاتي. ويا الفلوس ويديروها، او والله حتى يديروها. واش تي بصح هي حليمة؟ وصافا يوسف، وغتبقى غير تسول فيا، راه قلت لك ايه. اشنو بغيتي دابا؟ الواتساب والفيسبوك؟ ولاني الفيسبوك راه ما عندك ما ديري بيه. ويعطيني العمالة فهمت حاجة من هاد الشيء اللي قلتي، ابغيت غير الخضر والزرق، ولا كان شي لوين اخر زيدو. كتخيري في التواب. وهما يسمعوا صوت الطوموبيل، واه يا ناري، ومجهد موطورها كيزعزع الارض. طلعوا راسهم بجوج، دخلت الطوموبيل ديال سيدي عمر، عرفتي كلها كحلة ودجاج fumé، وكيشوفوا غير وجههم. وتي راه حفيد الشيخ جا. حليمة جمعت يديها وجبدت عينيها كتشوف فيه، وقليبها بدا تاني يشطح الرقاده. وعمر دخل وبدا يشوف عينو عليهم جالسين، وهي تشدو فحال الدهشيره، كيشوف في حليمة جالسة بكسوتها وتبان زينة وبيضه ومعريه الشعر، وجالس حداها برهوش على حساب العلم ديالو هي كتحشم من الرجالة. واشنو واقع دابا؟ حط الطوموبيل ودور راسو ليهم نيشان. حليمة نزلت راسها وبان فيها التوتر وتدوي من تحت مع يوسف. ما تقولش ليا حليمة قدامه. يوسف حال فمو في الحديدة وما هوش معاها. عمر جاي كيتعنقر وكيتمشى بشوية عليه غادي لعندهم، ويوسف شافو وجمع الوقفة كيضحك. السلام حفيد الشيخ. حليمة طلعت فيه عينيها وناضت حتى هي وقفت مجموعة. هذا هو راجلك؟ لا ماشي هو، هذا راه يوسف ولا السبيسي ولا ما عرف، والله ما عقلت على السمية. دارت عند يوسف اللي ما فهم حتى والو، خاصة منين سول عمر هذاك السؤال. خوك؟ لا. خالك؟ لا. عمك؟ لا. وترى ما كيجينيش، عيطت عليه غير خالتي كلثوم باش يدخل ليا الغنية، وهو يزيد خطوة عندها حتى وقف على الحد ديالها وكيشوف فيها وهي قدامه، ولا قلبها يضرب وما قدرتش تزيد ولا ترجع باللور، ويوسف غير كيتفرج. شفتك ما بقيتيش كتحشمي من الرجالة وكديري اللتام. وراه خالتي كلثوم هي اللي قالت لي حيديه. عمر دار نص دوره عند هذاك اللي كيتفرج وغلط صوته، وتا غتبقى هنا؟ لا لا لا. حط الايفون فوق الطبلة ودار يمشي في حاله، وحليمه قدام عمر بقى ليها غير تندب وتدور في عينيها على الله شي حد يجي يعتقها، حتى رجع عينو ليها عاد تما برد ليها الماء في الركابي وغير تشوف فيه بدوك العوينات عندها. ابلانك ما داخلش ليا المخي. واين plan؟ بلا ما تبقاي تمتمي عليا تما. منين جيتي؟ منين جيت؟ وتا جيت من الجبل. اين جبل؟ الجبل ديال عرفه ولا شنو؟ هاتي ها ادوي لا بغيتي تدوي. اقفزها وكتشوف فيه. الجبل اللي فيه قرية عويفيه. قالت ليه اللي وصاوها تقول ليه، وهو استغرب. فين جا؟ وحده اين مدينة؟ ايوا هنا حصلت حليمة ما قالوش ليها، وبدات تطلع في النفس وتنزلها وتخرج في عينيها. مدينة؟ وعلاش هاد السؤالات؟ شنو؟ وما عرفتش، وسير سول خالتي هي تقول لك. غنعرف غير الجبل ديال عويفيه اللي كنت فيه. وداك راجلك علاش حطك هنا وزايداها مجمعة ليا هنا مع البراهش؟ وراه بغيتو غير يدخل ليا الغنية وراه في خبار خالتي. والله ديري في بالك حاجة وحده، هاد الهضرة هادي اللي قلتي راه ما دخلاش ليا لا من هنا ولا من هنا. ايوا حليمة تشوف فيه ودير ليه براسها يلا غبري من قدامي. حليمة طبقت في عينيها ونزلت دغيا هزت التليفون ودارت تمشى بالزربه، اما دارش من موراها ما كرهتش الجري. عمر دور راسو كيفكر وجامع حجبانو، هادشي ما بانش ليه فيه شي حاجة ما راكباش في بلاصتها هنايا. حليمة غير دخلت للقصر ومشات تجري للبيت عند كلثوم، على الله تلقاها تما. دخلت عندها كتلهت وترعد، وانتي مالكي واقفة لهيه؟ وناري يا امي ناري شدني عمر برا، وانتي كنت مع يوسف وبقى عليا بالسوالات منين انتي واين مدينة، وتخلعت بزاف وقال لي هادشي ما دخلش ليه راسو. عندك يكون عرفك. اناري هناري انتي اش قلتي ليه؟ راه الا عرفك غينوض يهز علينا العصا كاملين. لا لا اما قلت ليه والو امي، قلت ليه داكشي اللي قلتي ليا فاش قال لي حدا اين مدينة، قلت ليه سير سول خالتي عليك التيك وباللي انا ما عارفاش، وخرجت من باب واسع وراه جرى على يوسف. شفتي الدري ولا يحقق معانا؟ اشوفي المرة الجاية يسولك قولي ليه ماشي سوقك ولا شكون انت اللي تسولني. لا امي كلثوم ما نقدرش، غادي يتقلق. فحال شتيه دابا غير فرحان راه ديما مغوبش. المرة الجاية قولي ليه لا ما نقولش لك ماشي سوقك، ماشي سوقك فيا. تعلمي تقولي ليه لا. الرجال ما يبغوش اللي تمشي معاهم في الخط، كيبغيو ديما اللي يمشي معاهم بالعكس، وبالاخص ولدي واحد المعكيس منو ما كان. دابا لا تلاقى لك اشنو تقولي ليه؟ نقول ليه اش دخلك فيا؟ يلا يلا دابا زيدي قدامي حتى العشية وسيري عند يوسف لداك ال électronique اللي عندو كيقولوا ليه السبسي يا امي. كبرنا وليتو تصحوا لينا. يلا زيدي. حلقتنا هنا سالات. الا بقيتو حتى لهنا معايا ما تنساونيش من abonner و like و partage، وخليو لي ارائكم وانتقاداتكم في التعاليق، والى اللقاء في الحلقة القادمة ان شاء الله.